هذه الموت العروسة وهذه هي العروسه. نوريكم دابا العروسه. السلام عليكم سيداتي وسادتي، عندي لكم واحد الخبر اللي مفرح وغريب وعجيب. اليوم كاينه الخطبه. ما تحركش المراحل. اليوم الخطبه. ماشي خطوبه، واش هذه حاله ديال واحد يجي بغى يخطب؟ المهم السي يوسف عشيري لقى الزوجة اللي كيقلب عليها، لقيتي الزوجة ديالك؟ اخويا اللهم لك الحمد اخويا، بخير، عائلة ظريفين متواضعين. ياك. ما كيطلبوا منك والو، تيقول لك اقضي انت من عندك داكشي اللي بان لك مليح. سي يوسف عشيري جمال المغرب مشى لكوت ديفوار. حنا مشى لينا تليفون وما نديوش ليهم مرا. Voilà، داو لي التليفون من كوت ديفوار، غدي لهم مرا. غندي لهم مرا، ندي لهم. وانت فرحان دابا؟ فرحان؟ والله يا خويا لا بخير. ما عرفتش واش نقدر نصورهم ولا لا. بخير بخير، tranquille. Ça va؟ Oui, ça va. هذه الموت العروسة وهذه هي العروسه. نوريكم دابا العروسه. Ça va؟ Ça va. Regardez. ماشي الطريقة كيفاش تتلاقاو وكيفاش تتعرفوا غريبة وعجيبه. وانا غنعرفكم بالعائلة ديالهم. Ça va؟ Ça va bien؟ Bonsoir. Ça va؟ غنوريكم هذه جداتها كتجي هذه. Ça va؟ Ça va؟ كاينين دراوش ديما ضاحكين ضاحكين. Bonjour، ça va؟ Ça va, ça va. دابا الاخوان غادي نريحوا في الطبلة وبدا المعقول وغنتفاهموا. دابا حنا تفاهمنا على غنديروا عرس ايفواري. كون درت شي عرس مغربي يا صاحبي. لا لا، مادام دابا حنا عندهم حتى تجي ان شاء الله المغرب ونديروا عرس مغربي. دابا كنتفاهموا على امتى ووقت. دابا فوقاش الخطوبه؟ الخطوبه، حنا اليوم غنداكروا على كلشي، غنشوفوا على حساب الوقت، شحال ديال الوقت اللي غادي يقدنا. ما عرفتش اشنو غادي يخصنا حنايا اصلا، فهمتي؟ ولكن هما ما مكلفينش عليه، يعني تيقولوا لي داكشي اللي جبتيه مرحبا. ياك. غير هو حاجة وحده اللي كان insister عليها انايا هو انه بغيتو يدوز التقاليد ديال كوت ديفوار. ياك. تنجيو ان شاء الله المغرب ونديروا وانا داكشي بغيتك ديالنا. تعاود لي، غنريح انا وياك وتعاود لي كيفاش تعرفتي عليها. انا قبيلة لمحتي لي، عندي الفكرة كيفاش، ولكن بغيتك تعاود لي ب les détails كيفاش تعرفتي على الدريات. وانا بانت لي ظريفة ضحوكيه ما لا لا، بخير. Tranquille. غنعاود لك وغنحاول ما نطولش بزاف حيت داكشي شوية طويل، فهمتيني ولا؟ انا غنعاود لكم القصة باختصار. يوسف كان في السوق شعبي باغي يشري شي حاجة من داك السوق. هذيك البائع اللي غيشري من عنده زاد عليه في الثمن. Par hasard هذيك السيدة اللي ناوي يخطبها كانت جالسة حدا داك البائع اللي ناوي يشري من عنده، مفرشه حداه. لاحظات بلي داك البائع زاد عليه في الثمن، زاد على يوسف في الثمن. هي ما عجبهاش الحال، جات عنده قالت ليه حشومه، علاش زدتي عليه في الثمن؟ واش حيت هو ابيض؟ هو عجبو داك ال geste. نسيبتي العزيزه، on est d'accord؟ Oui. On est d'accord. On a compris ce que vous avez dit. ان شاء الله، que Dieu vous bénisse. Amen. Amen, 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 amen. وهنا كنت قلت لهم باللي جيت من المغرب حتى لكوت ديفوار auto-stop. Regarde les mollets, c'est bon. شفتي البساطة اخويا محمد ديال هاد الناس؟ دابا انت حضرتي معايا على كلشي، شفتيهم انهم تشرطوا ولا طلبوا لك شي حاجة ولا قالوا لك جيب لينا هادي اي حاجه؟ تيقول لك شوف انت، حضرتي انت قدامك، شفتي انت كلشي. وهادشي علاش بعض المرات خاصك تقلب على le fond، خاصك تقلب على القلب الزوين، الوحدة اللي غادي تبغيك كيف ما انت. ما تقلبش على الزين، اي حاجة تمشي. قلب اللي غادي يخاف عليك، اللي غتهلا فيك، اللي باغاك مصلحتك. شو هاد الناس شحال زوينين ومتواضعين ومريحين. غادي يدخل شي عائلة مغربيه، المهم. Une fois كتدخل المونسبيس كتسجل، كيعطيوك 5000 بونيس و250 دوره مجانية تقدر تلعب بها في الالعاب ديالهم. واي واحد دخل من ال lien ديالي واستعمل code promo ديالي غيستافد من free money ويربح منها 5000 درهم. وعندهم بزاف ديال الطرق ديال الدفع، سواء من ال compte bancaire ديالك ولا اورانج.